السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. أول خبر في عدد اليوم من جورنال فير جاب عنوان: الفحوصات تؤكد خلو مكونات الرجاء الرياضي من فيروس كورونا قبل ملاقاة نامونغو التنزاني. وحصل فريق الرجاء الرياضي على نتائج فحوصات الكشف على فيروس كورونا اللي خدعوا لها لاعبين صباح الاثنين الماضي قبل المباراة اللي غتجمعهم اليوم الاربعاء بفريق نامونغو التنزاني لحساب الجولة الأولى من عصبة الأبطال الإفريقية. وقال المصدر موثوق أن الفحوصات جات جميعها سلبية، ما غيتيح الفريق الأخضر الاستفادة من خدمات جميع لاعبيه خلال المباراة أمام نامونغو، علما أن الفحوصات كتجرى تحت إشراف الكونفدرالية الإفريقية. كتدور الإشارة أن فريق الرجاء الرياضي غيستقبل نادي نامونغو التنزاني عشية يوم الأربعاء بداية من الساعة 5 مساء على أرضية المركب الرياضي محمد خامس الدار البيضاء. جمال السلامي يكشف غيابة الرجاء أمام نامونغو التنزاني. وعقد الإطار الوطني جمال السلامي مدرب فريق الرجاء ندوة صحفية أمس الثلاثاء تخصصت للحديث عن المباراة اللي كتنتظر فريقه اليوم الأربعاء أمام نامونغو التنزاني. وأعلن جمال السلامي على وجود 3 غيابات وزينة للنسور الخضر في مباراة اليوم بعد ما كشف في الندوة الصحفية اللي كتسبق مواجهة نامونغو أن فريق الرجاء غيفتقد كل عبد الجليل جبيرة ومحسن متولي بالإضافة لسند ورفلي بسبب الإصابة. وكان تدريب الرجاء الرياضي شهدت مشاركة محسن متولي بعد غياب دام الأسابيع بسبب إصابته في أضلاع صدره، إضافة لعبد الجليل جبيرة واللي بيسند ورفلي اللي غابوا على المباريات الأخيرة اللي خاضها الفريق الأخضر. لكن جمال السلامي فضل عدم المغامرة بهم في لقاء اليوم ومنحهم المزيد من الوقت لاستعادة كامل لياقتهم البدنية قبل العودة في المباريات المقبلة. الرجاء يطالب بتعزيزات أمنية في الوزيس خوفا من غضب جماهيري. وطلبت إدارة فريق الرجاء الرياضي تعزيزات أمنية في مركب تدريب الفريق الأخضر بالوزيس خلال الحصص التدريبية اللي خاضوها النسور هذا الأسبوع استعدادا للمباراة اللي غتجمعهم ضيفهم نامونغو التنزاني اليوم. وطوقوا رجال الأمن الوطني ورجال القوات المساعدة ملعب الرجاء الرياضي بالوزيس أمس الثلاثاء خوفا من احتجاجات رجوية مرتقبة بسبب سوء النتائج. وزاد تعادل الفريق الأخضر ويوسف يتبرشيد الأحد الماضي بهدف لمثله بمركب الرياضي محمد خامس الدار البيضاء لحساب الجولة التاسعة من غضب الجماهير الرجاوية اللي طالبت بإقالة مدرب الفريق جمال السلامي والتعاقد مع مدرب جديد، فيما مشات في أخرى الأبعد من ذلك وطالبت بوقفات احتجاجية أمام معقل الفريق في الوزيس. وساد الغضب بين الجماهير الرجوية عقب نتيجة التعادل أمام يوسف يتبرشيد، ورجعت الانتفاضة في وجه المدرب جمال السلامي ورفعت مجددا في وجهه كلمة إرحال وطالبت من جديد إدارة الفريق الأخضر بإقالته، واعتبرت أن هذا الأخير ما بقاش في الجعبة ديالو ما يقدموا الرجاء الرياضي. الرجاء يخطف الراعي الرسمي للوداد قبل الديربي. وفي تفاصيل الخبر اعلن فريق الرجاء الرياضي على تعاقده مع شركه انجيليك الراعي الرسمي لفريق الوداد من اجل وضع علامته التجاريه في اقمصه الفريق الاخضر خلال المباريات دور كاس الاتحاد الافريقي لكره القدم. واكد الرجاء الرياضي في بلاغ رسمي ليه انه تعاقد مع انجيليك عبر احد فروعه باش يكون مرافق للفريق الاخضر في مباريات دور مجموعه كاس الكاف. وحصل فريق الرجاء على موافقه الاتحاد الافريقي للتعاقد مع المستشير الجديد على اعتبار انه ما كيتعتبرش من المنافسين للراعي الرسمي للكاف توتال. وكتعتبر شركه انجيليك الراعي الرسمي الغير التقليدي منذ سنوات، اذ كتعتبر هذه المره الاولى اللي كيتعاقد فيها مستشير مع فريق الرجاء الرياضي والوداد في موسم واحد، الامر اللي ما راقش الجماهير الوداديه وطالبت اداره فريقها بفسخ العقد مع المستشير المذكور. 3 نجوم من الرجاء في اللائحه النهائيه للاسود. وفي التفاصيل وجه البوسني فايدا لوزيتش مدرب المنتخب الوطني بصفه رسميه الدعوه ل3 لاعبين من فريق الرجاء الرياضي من اجل المشاركه مع النخبه المغربيه خلال المباراتين المقبلتين ضد كل موريتانيا وبوروندي. وقال مصدر خاص لموقع سبور 1 ان فايدا لوزيتش وجه الدعوه لكل معبد الى الحفيظي وسفيان الرحيمي بالاضافه لانس الزنيتي من اجل المشاركه رفقه المنتخب الوطني المغربي في التجمع الاعدادي اللي غيخوضوا خلال الفتره الممتده ما بين 22 و 30 مارس الجاري بمركب محمد السادس من معموره. وغيكون المنتخب المغربي على موعد مع المنافسات القاريه من خلال اجراء مباراتين كيندرجوا ضمن الجولتين الخامسه والسادسه من تصفيات المؤهله لنهائيات كاس افريقيا المقرر اقامتها بالكاميرون. محمد فاخر ونجم كان غيسيني في الرجاء قبل ما يمشي للوداد. وفي التفاصيل جرى المدرب السابق لفريق الرجاء الرياضي محمد فاخر حوار مع احد القنوات الالكترونيه تكلم فيه على مجموعه من المواضيع اللي كتخص الفريق الاخضر. وقال فاخر انه قبل سنوات من الان انتقل شخصيا لمدينه خنيفره بعد ما تكلم لي احد الاصدقاء على انجم والامكانيات ديالو، وحينها التقى بوغابه رئيس شباب اطلس خنيفره انذاك وتكلموا على امكانيه حمل انجم قميص الرجاء الرياضي. وكانت الامور كلها كتسير في الطريق الصحيح لتوقيع محمد انجم في كشوفات الرجاء الرياضي، غير انه دخول عده انديه على الخط بعد ما خرج خبر اهتمام الرجاء باللاعب المذكور ساهم في فشل الصفقه بحكم ان مكتب الرجاء انذاك رفض يدخل في مزايده على لاعب ما معروفش، مع العلم ان فاخر هو اول الناس اللي اهتموا به ورغب في انتدابه للقلعه الخضراء.
الرجاء الرياضي ينتظر وعود ألترات الفريق لإنعاش خزينته. وكينتظر المكتب المسير فريق الرجاء الرياضي مبادرة ألترات الفريق من أجل إطلاق حملة لاقتناء بطائق الاشتراك اللي طرحها المكتب المسير للبيع بثمن 250 درهم. وعدوا ممثلو ألترات الرجاء في الاجتماع اللي عقدوه مع أعضاء المكتب المسير وأطراف أخرى بتوجيه نداء لجميع أعضائهم من أجل اقتناء أكبر عدد ممكن من البطائق لإنعاش خزينة الفريق الأخضر بمبلغ مهم، علما أن الهدف المتفق عليه كيتقدر ب 20,000 بطاقة وما تجاوزش عدد البطائق اللي تبعت الحدود اليوم حوالي 3500 بطاقة. هو عدد ما كيرقاش لمستوى القاعده الجماهيريه الكبيره اللي كيتوفر عليها الفريق الاخضر داخل وخارج المغرب في انتظار تنظيم ألترات الفريق لحملتهم الخاصه باقتنائها. وكان المكتب مسير فريق الرجاء وافق على طلب ممثلي ألترات الفريق بتخفيض ثمن البطاقه من 300 درهم ل 250 درهم مع اعتماد شعار الحمله جمهور راس مالها من اجل تشجيع جماهير الرجاويه وجمعيه المحبين والألترات على المشاركه في الحمله وبيع اكبر عدد ممكن من البطائق للوصول لحاجز 20,000 بطاقه. يوسف القديوي كانت سال الرجاء 920 مليون سنتيم. وتحدث يوسف القديوي لاعب فريق الصاد المغربي الممارس بالقسم الوطني الثاني على مستحقاته الماليه العلاقه في ذمه فريقه السابق الرجاء الرياضي. وقال القديوي في تصريح خاص ببرنامج الشوط الثالث على اذاعه ام مازال كتسال 920 مليون سنتيم لفريق الرجاء وكاين اللي عنده اكبر من هذا المبلغ لكن كيلتزم الصمت. وضاف ملي وقعت صفوف فريق الرجاء الرياضي ما كنتش كنتوصل بدخل شهري والكل في هذا المبلغ مازال ما توصلتش به لحدود الساعه. وزاد سلكت كل المساطر من اجل فك المشكل المالي بيني وبين الرجاء وملف الان في ذمه لجنه النزاع التابعه للجمعيه الملكيه. وفي موضوع متصل اكد المتحدث نفسه انه وصل الى مستوى جيد في بدايه مشواره مع النسور الخضر لكن الاصابه القويه اللي تعرض لها حسب تعبيره خلت مستواه يتراجع. وقال بالحرف الكل كيشهد لي بما قدمته بقميص الرجاء الرياضي لكن الاصابه اللي تعرضت لها ضد الفتح الرباطي وضعت حد للتالق ديالي. كان هذا اخر خبر رجوي في عدد اليوم جورنال فير. في امان الله ونتلاقاو في اخبار رجوي جديده ان شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع ما تنساوش الاشتراك في القناه والاعجاب بالفيديو وتخليو شي تعليق فيه ارائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءه.